السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في قناتي طبخ ومعجنات مع أحلى حلويات. إن أول مرة تشوفوني يسعدني جدا وشرفني إنكم تتابعوني. الخبز اللي قدامنا خبز الريفي أو خبز السوارتو، دقيق عادي جدا من اللي موجود في البيت. أرخص أنواع الدقيق في المحلات، مش دقيق عالي بروتين خالص، دقيق اللي هو العادي المتعدد الاستخدامات. إزاي نطلع منه أفضل نتيجة وإيه الحيل اللي ممكن نعملها عشان يدينا القشرة كويسة، انتفاخ حلو، ما ينهارش ويبقى مش مديني الخفافة بتاعة الخبز اللي احنا نفسنا فيه بتاع السوردو الصحي. وازاي استفدنا بيه؟ طبعا الخميرة اللي احنا عملناها مع بعض دي اسمها بابلز، انا مسمياها وعايشة معايا بقالها اكتر من اسبوعين. عملناها سوا وان شاء الله هحافظ عليها انها تقعد معايا سنين. عملتها بمعلقة ودي كانت اول مرة ان احنا نبدأ خميرة بمعلقة وتفضل معانا. الخبز نتيجته لحد ما جميلة ومرضية جدا لأنه معمول بدقيق عادي، دقيق ضعيف، مش دقيق البروتين. أول حاجة عايزين نعرف إيه أفضل نوع في الدقيق العادي المنتشر في السوبر ماركت أو في المحلات أو عندنا في البيت نقدر نستخدمه. ملكوش دعوة بالأسامي. أول حاجة أكتر دقيق موجود في أي مكان في أي بلد اللي هو بيتكتب عليه لجميع الاستعمالات. لو الدقيق متعدد الأغراض أو all purpose دوت أكتر دقيق موجود في كل مكان، يعني بتجيبوه موجود في كل مكان. هنعرف بعد كده أرخص أنواع الدقيق وهو سبحان الله اللي هينفعنا هنشوفه معانا. الدقيق دوت اللي هو متعدد الاستخدامات بيختلف فيه نسبة البروتين. احنا أهم حاجة عندنا في دقيق السوردو أو دقيق الخبز الريفي نسبة البروتين. يعني مثلا الدقيق ده نسبة البروتين بتاعته 10.59%. ده برضو متعدد الأغراض بس شركة تانية. هنركز ونشوف البروتين بتاعها، هنلاقي إن البروتين بتاعه 11.5، فرق زيادة أكتر من نص أو حوالي واحد. ده كتير قوي، خلي بالكم. يعني احنا لما بنستخدم البروتين كل ما عالي كل ما هيديكوا النتيجة الأفضل، هو اللي بيديكوا الفقاعات، هو اللي ما بيخلي الرغيف بيبقى جميل جدا. فاحنا لما نيجي نشتري دقيق لازم يكون عندنا ثقافة ان احنا نشوف نسبة البروتين. على فكرة برضو الكرواسون أو الدونات في حاجات معينة بتحتاج نسبة بروتين عالية. هنا في دقيق تاني بيكون موجود عندنا في المحلات ومتوفر، بيتسمى يا دقيق البيتزا أو دقيق الخبز. يعني يا دقيق المخبوزات أو الخبز أو دقيق البيتزا. ده غير اللي هو متعدد الاستخدامات اللي موجود في كل حتة، ده برضو موجود في كل حتة. ملناش دعوة بالأسامي لأن زي ما قلنا الأسامي بتختلف. دقيق البيتزا ده البروتين بتاعه بيكون أعلى شوية، بيبقى 12 دوت بالظبط 12.4. أفضل كتير من العشرة، أفضل كتير من ال11. الدقيق ده بس بيبقى أغلى شوية من دقيق متعدد الاستخدامات. في بديل ليه هنشوف معانا، بس لما نشوف الدقيق اللي هو الحبة الكاملة أو دقيق البر زي ما بيتسمى في بعض البلاد، أو الدقيق البلدي أو دقيق اللي هو بيبقى الحبوب كاملة وبتطحن. نسبة البروتين هنا ده بيبقى دقيق زي ما هو القمحة كاملة بيطحنوها وما بتتبيضش. الدقيق دوت بيبقى نسبة البروتين فيه دايما بتتراوح من 13. يعني عندي دوت اللي هو المسكادة 13.51. 13 ده كويس للسوردو، بس يعيبه أحيانا في بعض البلاد إن الردة فيه بتبقى كتيرة فبتقطع العرق بتاع العجينة وبتديناش نتيجة كويسة وما بينتفخش كويس. فاحنا ممكن نضيفه كجزء، وده هنشوفه في الفيديو الجاي، اللي هو الخبز اللي بيبقى فيه فقاعات أكبر لما هنضيف له بتكنيك معين نسبة من البر. فدوت الدقيق الكامل ده 13. ممكن نلاقي شركة تانية برضو اهي دقيق الحبة الكاملة ولكن بتبقى أكتر أو أقل. الشركة ديت ال- البروتين فيها 13. يعني الأولاني امتاز عنه شوية لأنه كان 13.51. يبقى احنا نستخلص من ده ان احنا لما نيجي نجيب الدقيق لازم يكون الدقيق بنبص على كلمة البروتين، لأن ده بيختلف من ماركة لماركة، من مضارب لمضارب. في مضارب بتزود، في مضارب بتقل. بروتين عالي يعني جلوتين بيكون عايزينه عالي. دلوقتي بقى هنيجي لأرخص الأنواع اللي موجودة، اللي هو بيبقى الدقيق المخابز، اللي هو بيبقى دقيق سايب ومكتوب عليه دقيق مخابز. هنا ده دقيق مخابز مدعم. مدعم دي مش يعني مدعم ماليا، لا، هي مدعم يعني في حديد أو في فيتامين د أو كده. ممكن نجيبه سايب من عند البقالين اللي بيتباع بالكيلو، أو ممكن تجيبه زي ما أنا جايبة شكارة 5 كيلو أو شكارة 10 كيلو. أنا جايبة شكارة 10 كيلو لأني بعمل تجارب على الخبز دوت
علشان نشوف فيه أفضل نتيجة. أنا تقريبا كل يوم بعمل مرتين، أشوف لما أغير تكنيك، لما أغير حاجة عشان أجيب أفضل نتيجة من الخبز العادي، لأن في ناس كتير مش قادرة تحصل على دقيق البروتين العالي إلا من أمازون أو من أماكن بعيدة أو سعره مش متناول إيديها أو مش عارفة تجيبه لأنه بعيد شوية. فده هيحل لنا مشكلة كبيرة إن إحنا ناخد الخبز. طب هنا البروتين بتاع الدقيق ده كام؟ البروتين بتاع الخبز الأفران ده 12.3، يعني تقريبا زي دقيق البيتزا، بس بالنسبة لي أنا ده أرخص بكتير، لأن عشان أجيب علبتين من دقيق البيتزا ده بيبقى غالي شوية. ده أرخص منه لأنه سايب ولأنه بيتباع تقريبا شبه جملة 5 كيلو على بعض أو 10 كيلو أو بتشتروا من عند البقال. يبقى احنا يا إما نجيب دقيق المخابز، يعني نشتريه من فرن، يعني نشتريه من بقال ونقول له عايزين الدقيق بتاع العيش أو الدقيق بتاع الخبز، يعني هاتوا أرخص نوع. أرخص نوع دقيق هو غالبا اللي بيبقى فيه الجلوتين أعلى وبيبقى البروتين فيه أعلى. يبقى احنا دقيق المخابز ده لو عرفتوا تشتروا الأفران هو اللي هيبقى ممتاز معانا. يبقى دي ملخص لأنواع الدقيق المتوفرة عندنا. طيب دلوقتي أنا هعمل إيه؟ دلوقتي أنا هعمل رغيفين مع بعض، هكتب لكم مقدار رغيف واحد بس. فأول حاجة يفضل يكون معانا ميزان. خبز السوردو لازم ميزان. أنا وزنت هنا الدقيق معايا 845 جرام لأن هعمل رغيفين، وبعد كده المية 530 جرام. هزود هنا حاجة إضافة، جرام لكل رغيف، يعني هحط 2 جرام بس، 2 جرام خميرة. طب أنا ليه زودت خميرة وأنا هضيف خميرة طبيعية؟ أنا زودتها لسببين: إن الدقيق بتاعي مش هيستحمل يقعد فترة طويلة، يعني إحنا بنخمره في التلاجة حوالي 12 ساعة لغاية يوم، وممكن يومين كمان في بعض الأنواع. أنا مش عايزاه يزود غير الليلة لسبب إن هو هينهار. أنا جربت كذا مرة إن أنا أعمله بدون إضافة 1 خميرة، لقيت النتيجة أسوأ شوية. 1 جرام خميرة مش هيعمل لنا حاجة. إحنا دلوقتي أنا بعجن، هنحاول نعجن مع بعض، وأنا بعجن هشرح لكم حاجات أو نصايح ممكن تفيدنا. أنا المفروض الخبز ده أنا لسه ما ضفتش الخميرة الطبيعية معايا. طريقة الترك دي بتحرر الجلوتين وبتخلي النتيجة معايا كويسة جدا، إن أنا أخبط العجين وأنزل بيه على الكاونتر. دلوقتي أنا بعد ما عجنت العجينة سبتها ترتاح حوالي نص ساعة عشان بهيئ الجلوتين بتاعها أو بهيئ العجينة إنها تستقبل الخميرة، لأن الدقيق بتاعي مش دقيق قوي، أنا عايزة أوفر وقت على الخميرة. هنا زودت الخميرة 220 جرام، يعني الرغيف هياخد 110 جرام. وهحاول بس أدخل الخميرة في العجين، هي مرحلة العجن الأولانية عجنوا فيها على قد ما تقدر عشان نعمل عرق للعجين. دي بتعوض البروتين القليل، احنا بنعمل عرق. الجرام خميرة اللي أنا ضفته مش هيقلل أبدا من قيمة أو من فوائد الخميرة الطبيعية. هو عيب الخميرة دي بس إن هي بتكون فورية، بتخمر في 45 دقيقة، لكن احنا حطينا جرام واحد زي ما بنتعامل مع عجينة البيجا أو البولش، وديت بكل اللي احنا بنعمله إن هي بتديني نتيجة أفضل وأسرع، يعني عامل مساعد مش هتأثر أي تأثير. أنا ما ضفتش الملح، هحط دلوقتي حوالي للرغيفين 15 جرام، يعني الرغيف الواحد بيبقى حوالي 17 أو 18 جرام مية، وبحط معاه 8 جرام ملح. بدوب الملح وأخرته وسبت الخميرة مع العجين تقعد حوالي ساعة. شايفين القوام بقى أحسن إزاي؟ هنا العجين قعد مع الخميرة عشان الملح بيقلل كفاءة الخميرة، فأنا اديتها فرصة تشتغل أول ساعة كده وتقوى شوية. بعد كده بحط الملح، بحاول بالأداة القشط ديت إن احنا نعجن، أو ممكن بالجوانتي، لا بس الجوانتي ما بينفعش بيلزق، بإيدينا هي أفضل حاجة. إن احنا ندخل الملح لازم ندخله كويس، يعني زي ما قلت نعجن كويس قبل كده، نحاول نعجن على الأقل 5 دقايق على إيدينا. وأنا بعمل تجربة للعجان هل هيأدي فقاقيع أكتر ولا لأ، وهقول لكم عليها إن شاء الله عمل الفيديو بإذن الله. هنعجن برضو ان احنا ندخل الملح عشان يتجانس كويس. الحركة دي اجدادنا كانوا بيعملوها في كل البلاد، والخبز السوردو ده مش جديد علينا كعرب، كلنا كنا بنعمله. في مصر كان بيتعمل من ايام القدماء المصريين، في المغرب، في الجزائر، خميرة البلدية، كلنا. بس هما السوردو هو لسه عايش بره في اوروبا وليه احياء، ومش زي عندنا بقينا نستخدم الخميرة، فعشان كده احنا بنقول دلوقتي سوردو، لكن فعليا الخبز ده مش غريب عننا ابدا. وأهل الصعيد لسه بيعملوه في الخبز الشمسي، بيعملوا خميرة طبيعية ويضيفوا كمان معاه خميرة. عشان كده أنا خدت من فكرة بتاعتهم إن أنا ضفت 1 جرام بس،
وعلى فكرة أنا غيّرت كذا مرّة النسب، لقيت 1 جرام هي النسبة القليلة اللي بتساعد وما بتأثّرش أبدًا على طعم الsourdough ولا على نتيجته إن شاء الله. فدي ما كانتش مرّة كده واحدة، أنا عملتها مع كذا تجربة. بعد ما باعمل أول حاجة باعمل اللي هو الstretch، دي كانت أول مرّة فاتت، باعمله بامُط ال4 أطراف زي ما إحنا هنشوفها، دي تاني واحدة. بامُط زي ما إحنا شايفين أعلى ما نقدر، ولكن ما نقطعش العجين، نحاول وهي بتتمط كده تكون مفرودة، يعني تنزل على العجين مفرودة كأنها متطبقة. ال4 أطراف ما باعملش أكتر من كده، 4 أطراف بس، ما تقعدوش تقلبوا لأن هتضيّعوا الهوا، إحنا بنمُط عشان ندخّل هوا وعشان نحسّن جودة العجين. وكل مرّة باحط إيدي في مَيّة وبالِم العجين في الآخر واركنه. بنعمل الموضوع دوّة 4 مرّات، وممكن مرتين الكفاية في الدقيق عالي البروتين اللي هو 14 بروتين أو 13، لكن إحنا البروتين بتاعنا قليل، يعني يا دوبك 12 بالعافية، فإحنا بنحاول نعجن زيادة أو نمُط زيادة، فعشان كده هنعمل stretch and fold 4 مرات علشان نخلّي قوة ومرونة العجين كويسة جدًا معانا. كل مرّة نحط إيدينا في المَيّة، ما بناخدش مَيّة، نبلّلها بس وننطر المَيّة، ونلِف العجين كده كورة عشان يشد حيله شوية ونغطّيه. عملنا دي 4 مرات. دلوقتي دي كانت رابع مرة وكنت كمان اتأخرت عليها شوية، فنتيجة ده إن هي خمرت زيادة هاعمل إيه؟ إن أنا مش هاسيب العجين يخمر زيادة، هاقول لكم إحنا بعد كده بنسيبه وقت قد إيه. هادّي آخر fold معايا إن هو باعمل 4 جوانب بس، ما باعملش أكتر من كده، وباحاول أفرد العجين وأنا بامُطّه كده، أفرده معايا عشان ينزل مفرود على العجين كإني باطبّقه على بعضه. بنحاول نعمل ال4 أطراف وبعد كده بابِل إيدي وباجمّع، دي آخر مرّة وهاسيبها بعد كده تخمر. بنسيبها تخمر قد إيه؟ ممكن في الصيف ساعتين، ممكن الخميرة مش شادة حيلها أوي معايا فقعدت 3 ساعات، المهم إنها تنتفخ شوية، نحس إنها مش اتضاعفت. الخبز الsourdough مش بيتضاعف كتير، مش زي الخماير العادية، بيتضاعف بس يبقى فيه هوا. دلوقتي أنا قسمته عشان أنا زي ما قُلت لكم قاسمة المقدارين، فأنتم تخيّلوا إن هو رغيف واحد بس. بعد ما اديت له الstretch والfold رابع مرّة، هاسيبه يرتاح ويخمر ومش هاطوّل عليه أوي، ممكن ساعة بالكتير أوي، أوي ساعتين. طب دي أفكار عشان نعمل السلة اللي هنعين فيها الخبز. أي طبق عندنا وفوطة وبعد كده بنحط فيها الدقيق وبنحط الرغيف وبنطبّق، عملتها معاكم قبل كده في فيديو سابق. لكن في حاجة تانية أنا اكتشفتها، اكتشفت إن القطن بيلزق في العجين، بالذات الدقيق اللي هو متعدد الاستعمال ده لأنه ضعيف شوية. اللي هي overhead دي أو اللي بيحطوها الدكاترة أو العمال في المصانع بتكون أفضل لأنها ألياف. ده أنا شُفته، ده مش خاص بخبز العجين المخمّر أو الخبز الريفي أو الsourdough، لأ، اللي هو السِلال دي، دي أنا شُفتها في محل بتاع أدوات منزلية أو إكسسوارات عادي جدًا، فخدتها واستخدمتها، مع فكرة اللي هو الoverhead أو اللي بيتحط على الراس دوّة للأطباء أو العمال، بنحط عليها أفضل حاجة دقيق رُز، ما فيش يبقى دقيق عادي ونشا، ما فيش دقيق بلدي، ما فيش دقيق أبيض. يعني بنحط أي متاح، والسلة دي استبدلتها بالطبق لمّا جبتها. طبعًا عندنا العجينة أهي بيبان إنها خمرت، باحس إن فيها فقاعات، بارُش عليها دقيق عشان أضمن إنها ما تلزقش في الcounter، وبارُش كمان دقيق في الcounter، مش بنزوّد أوي لكن ما نسمحش ليها إنها تلزق. لمّا بنستخدم إناء زجاجي بيبقى باين عندي الخمور وبيعرّفني إن العجينة ماشية كويس، ما أشكّلش أبدًا إلا لمّا العجينة تكون زاد حجمها وبدأت إنها تحس إنها منتفخة. باتعامل بحرص شديد. إحنا دلوقتي كنا عمّالين نطبّق وندخّل هوا، مش عايزين نضيّع الهوا دوّة. باتعامل بحرص شديد، كل اللي أنا عايزه إن أنا هاعمل زي ما أنتم شايفين كده هاطوي الجنبين، واحاول ما احطش دقيق كتير جوّه، لإن لو دخل الدقيق بين الطيات بيبقى موجود برضه وبيعطّل النمو. وبالِف زي ما أنتم شايفين كده، ما باضغطش كتير، ده أنا باضغط خفيف، يعني مش باحدد الroll دوّة وأضغط عليه لأ، خفيف. الفقاعات عندي اللي بتتكوّن دي عايزين نحافظ عليها، باطبّق بنفس الطريقة. كده الرغيف خلاص، كل اللي عليّا إن أنا عايزة أقوي العصب بتاعه أكتر أو أقوي بنيانه أكتر، فباحاول ألِف زي ما إحنا شايفين مع ضغطة خفيفة، بالِف مع ضغطة خفيفة عشان يدّيني كورة تبقى متماسكة مش متهدّلة، عشان لمّا ييجي يقوم الرغيف يقوم لفوق مش ينام، يعني ينتفخ لأعلى مش يبقى مسطّح.
بدهنه تاني بالدقيق كويس جدا. الناحية النظيفة دي أو الناحية اللي هي السالكة معايا هي اللي بتبقى الضهر، لأنها بعد كده هنقلبه. بدكك أو بخيط زي ما احنا شايفين ظهر الرغيف. باحاول وأنا باخيّطه كده أو بادكّكه إن أشِد الرغيف معايا، عشان زي ما قُلت لكم عايزة الرغيف يبقى ليه عصب أو ليه قوام متماسك، مش مهدِّل كده وخفيف، لإن لو أنتم عملتوه مهدِّل وخفيف الخميرة هتبهوأ فيه شوية كده ومش هتنتفخ لفوق، هتنتفخ بالعرض. السلة دي أو الطبق اللي هتختاروه أو الصينية أي حاجة عندكم هتساعد إن إحنا نحافظ على القوام. بعد كده باحطه في كيس، أنا هاغيّر الكيس ده بعد كده عشان هاخاف إن هو يمنع انتفاخه، وهاسيبه في التلاجة. هنسيبه قد إيه؟ ممكن 12 ساعة، ممكن 16 ساعة، ممكن يوم. هيفترق ده عن إيه؟ هيفترق شفتوه الرغيف خِمِر كده وعِلي والّا لأ؟ أنا الرغيف كان معايا كويس ما شاء الله وخِمِر وعِلي. المرحلة التانية إن أنا باحاول أعمل فيه أي شيء. شق كده بالطول بالعرض أو cross علشان لازم نعملها، لو ما عملناهاش الرغيف مش هينتفخ كويس وهيدّيني شكل مش لطيف في الفرن. فأنا بافتح له مسام، بأكد بس على الفتحة اللي أنا باعملها مرة أو مرتين. هنا من غير حلة، أنا قبل كده عملت لكم في الحلة الحديد، المرة دي هاعمله عادي عشان أسهّل عليكم. بنحط إيه، دي عندي حاجة معدن أنا باعمل عليها الكريب، لو عندكم بتاعة البيتزا الفخار هتكون أفضل. وحطيت صاج تحت، حطيت فيه مَيّة وسِبته على درجة حرارة أعلى حاجة في الفرن لمدة 20 دقيقة. بعد كده بابُص عليه لو لقيته خَد لون، حطيت عليه ورق ألمونيوم من فوق عشان ما يتلوِّنش زيادة، وسِبته على حرارة 200 علشان يكمّل النضج بتاعه. شايفين الرغيف بيبقى هوا خالص، يعني خفيف جدًا. الفقاعات اللي اتكوّنت دي ممتازة جدًا مع الدقيق الضعيف اللي هو متعدد الأغراض، ما حطيناهوش فيه كمان دقيق عادي. الرغيف دوّة رغيف باعمل عليه تجارب دلوقتي. الفيديو الجاي إن شاء الله هتلاقوه رغيف مثالي، هو مش مثالي دلوقتي، بس المرّة الجاية أوعدكم إنه هيبقى رغيف مثالي لإن بيتعمل عليه تجارب. بس الخبز طعمه جميل، ريحته جميلة، حاجة كده حلوة. فوايده طبعًا الخميرة الطبيعية محتاجة فيديوهات عشان نتكلم عليها، لإن الخميرة التانية السريعة اللي تتخمر 45 دقيقة دي هي اللي بتعمل لنا مشاكل في السكر وفي المعدة والقولون. هتلاقوا الخبز منتفخ، ريحته جميلة، قطّعوه بعد ما يبرد تمامًا. شكرًا إن أنتم وصلتوا معايا للنقطة دي، وتابعوا معايا تطورات جديدة إن شاء الله هتعجبكم.